الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lippincott Illustrated Reviews Biochemistry 8th edition Unit 7 Storage and Expression of Genetic Information Chapter 30 DNA Structure Replications and Repair. بعد ما أخدنا فكرة عامة عن ال DNA Repair System الأسباب بتاعته، تمام، أشكاله، ممكن تكون على ستراند واحد أو على 2 ستراند، الأنظمة اللي بتتعامل مع الأخطاء دي في العموم. هنتكلم بقى في الخصوص، هنبدأ بالمسماتشد ريبير. يقول ايه؟ sometimes replication error escape proofreading activity during DNA synthesis. يعني وحضرتك بتعمل DNA synthesis المفروض ان كل انزيمز في عنده proofreading، يعني بعد ما بيحط نيوكليوتايد بيتأكد انها صح. جميل، ولكن مع ذلك الأخطاء واردة، فربنا يغطينا بالريبير سيستم. طيب لو الغلط حصل escape البروفريدنج هيظهر لي على ايه او هيسبب لي ايه؟ mismatched of one or several bases. يعني عندي قاعدة ماسكة مع قاعدة مش complementary ليها، مش مكملة ليها، تمام؟ او ده ممكن يكون في قاعدة واحدة او several اكتر من واحدة. طيب في الايكولاي المسماتشد ريبير is mediated، ده اختصار المسماتشد ريبير MMR is mediated by group of protein، مجموعة من البروتين بنسميها MUT بروتين. طيب homologous proteins are present في الهيومن، في عندي شوية بروتينز بتشتغل نفس الشغلانة جوه عندي كبني آدم. طيب يقول لك ملحوظة، المسماتشد ريبير هيحصل within minute of replication. يعني ايه؟ هنا بيقول لك هو حضرتك انا بعمل ريبليكيشن دلوقتي وحصل الغلط دلوقتي، الريبير سيستم بيكتشف بعدها بقد ايه؟ يقول لك في دقائق، تمام، من عمليه الريبليكيشن بيكون اوريدي اكتشف الغلط وبدا يتعامل معاه، تمام. ويقول لك سبحان الله هو بيريديوس الايرور ريت، معدلات الخطا اوف ريبليكيشن، من 1 ل10 أس 7 اللي احنا عرفناه اثناء ما كنا بنتعامل ريبليكيشن، الى 1 ان 10 أس 9 نيوكليوتايد، تمام. يبقى اذا عندك في لسه معدل للخطأ ولا لا؟ تمام. طيب المسماتشد ستراند ايدنتيفيكيشنز هتبدأ بايه؟ اول حاجة الدياجرام لطيف نبص عليه. بسم الله. خلاص انا كده حصلت عندي مشكلة، انا بعمل ريبليكيشن، جميل، حطيت نيوكليوتايد مسماتشد، يعني انا الستراند الاساسي بتاعي هو ده البيرنت اللي هو لونه ازرق، جميل، عليه تي. التي دي لما جينا نعمل ريبليكيشن حطينا قصادها جي، ده كده مسماتشد، ماشي. طيب نتاكد بس ان اللي فوق ده هو نيولي ساينثسايزد، اللي تحت هو الايه؟ القديم البيرنت. طب عرفتيه ازاي؟ في البكتيريا بتبقى عارفه القديم من الجديد عن طريق ان القديم بيبقى ميثايليتد، البيرنت بيبقى ميثايليتد عند سيكونس اسمه GATC. السيكونس ده بيتم تكراره كل تقريبا 1000 مجموعة، يعني 1000 أو مضاعفتها من النيوكليوتايد. كل شوية كده هتلاقي السيكونس ده بيحصل له ميثايليشن، جميل، بعد الريبليكيشن. طيب البيرنت اوريدي ميثايليتد لأنه حصل له ريبليكيشن بقاله فترة وخد الميثايل. طب بالنسبة للجديد، لا، الجديد لسه ما بيكونش ميثايليتد، يعني عملية الميثايليشنز بيبقى فيه شوية ديلي بعد الريبليكيشن، فإذا هتلاقي ده عليه ميثايل جروب، ده ما عليهوش. فالبكتيريا بتعرف عن الطريقة دي مين البيرنت ومين النيولي سينثيسايزد. طيب خلاص انا كده عرفت ان انا عندي مشكلة. طيب بسم الله نرجع هنا بقى تاني. مجرد ما حضرتك اول حاجة محتاج ان انت تعمل ايدنتيفيكيشن للمشكلة. انا عايز اعرف ان في مشكلة اساسا، فدي بتعملها ازاي؟ مجموعة من البروتينات جوه الريبير سيستم ده هي بتمسح شريط الدي ان ايه طول الوقت، هي دي شغلتها. فبيقولك وبالتالي هتكتشف الغلطة when a mismatched occur. الميوت بروتينز، مجموعة البروتينز اللي هو جوه السيستم ده that identify المسبيرد نيوكليوتايد. زي ما قلت لك كده، هو طول الوقت انا عندي مجموعة بروتين بتمسح شريط الدي ان ايه
تمام، تدور على اي مشكله. هي قفشت خلاص ان في عندي ميس بيرد نيوكليوتايد. طيب هنا بقى هتسال نفسها سؤال تاني، انت لقيتي غلطه، اتفقنا؟ طيب مين فيهم الشريط الاب البيرنت ومين الشريط الجديد؟ لازم محتاجه تجاوب على السؤال ده. فهي بيقولك هنا must to be able، لازم تكون قادرة انها discriminate، تفرق ما بين ال correct strand، الأسفل correct strand اللي هو الخط الصحيح والخط اللي فيه الغلط. طب هي بتعمل ايه؟ القاعدة تمام بالنسبة لها ان البيرنت الخط القديم بتاع الاب هو اللي صح. هي محتاجة عشان ترد على السؤال مين الستراند اللي صح فيهم، انها تعرف مين البيرنت. تمام. طيب فبيقول لك في البروكاريوتيك هتعرف تديسكريمينيت تمام عن طريق البيز اوف ديجري اوف ميثايليشن، درجه الميثايليشن. الستراند القديم هيبقى عليه ميثايل، هيبقى عليه ميثايل فين؟ في السيكونس اللي هو قلنا GATC. تمام. طيب الديجري اوف ميثايليشنز بقى اللي بيحصل ايه؟ احنا قلنا انا مجرد ما حضرتك عملت ريبليكيشنز المفروض ان انا هبدا عمليه الميثايليشن، بس مش بتبداها على طول، بتبقى ديليت شويه، وبالتالي النيو ستراند مفيش عليه ميثايليشن، ولو حتى عليه ميثايليشن تبقى حاجه بسيطه خلاص. طب الاولد ستراند لا، الاولد ستراند حضرتك تمام لا هتبقى عليه ميثايل جروب. ميثايل جروب هتكون على حسب كمان يعني ليها درجات. يعني ليها درجات، افرض ان هو ده انت يا دوب انت مصنعه من السايكل اللي فاتت فهيبقى عليه درجه من الميثايليشن. طب لا والله ده هو جاي من السايكل اللي قبل اللي قبليها فهتبقى عليه درجه من الميثايليشن اعلى. يعني طول ما هو موجود عندي في الخليه طول ما هيتحط عليه ميثايل جروب. فهو ده اللي يقصده بكلمه الديجري اوف ميثايليشن. طيب يبقى تسهيلا كده القديم هيبقى عليه ميثايل جروب اكتر مقارنه من الجديد. طيب ميثايليشنز بتبقى على اي سيكونس؟ لا يا فندم، على سيكونس محدد اسمه GAT سيكونس. تمام. السيكونس ده found once، بيبقى موجود مره every 1000 نيوكليوتايد، كل 1000 نيوكليوتايد هتلاقي السيكونس ده. تمام. هيكون ميثايليتد فين؟ عند الاي جروب اللي هو الادينين. تمام. يا ترى مين الانزيمز اللي بيعمل الفعل ده؟ انزيم اسمه DNA اديناين ميثايليز. بيقول لك بقى خلي بالك العمليه الميثايليشن دي مش بتتعامل immediately after synthesis. ده هنا عشان يقول لك ايه؟ ان الشريط الجديد مش هيبقى عليه ميثايل جروب، وحتى لو كان عليه ميثايل جروب هتبقى حاجه بسيطه جدا. تمام. فحضرتك الانزيمز البروتينز دي بتعرف تفرق. طيب سو الدي ان ايه هيكون هيمي ميثايليتد. يعني ايه هيمي ميثايليتد؟ انت شريط الدي ان ايه اللي عندك شريطين، شريط جديد ده لسه مفيش عليه ميثايل جروب، وشريط قديم حضرتك عليه ميثايل جروب. من هنا جت كلمه هيمي ميثايليتد. تمام. هيشرحها يقول لك البيرنت ستراند الخط بتاع الاب هيكون ميثايليتد، ولكن الدوتر ستراند الخط بتاع الجديد اللي احنا لسه مصنعينه لا مش هيكون ميثايليتد. طيب الميثايليتد بيرنت ستراند is assumed to be correct. انا هفترض ان الاصل هو الصحيح، هفترض ان الاصل هو الصحيح. طيب and الدوتر ستراند هو ده اللي حضرتك غلطت فيه، اللي احنا محتاجين ايه؟ نصلحه. ماشي. يبقى انت كده اتعرفت على الغلط، قررت هو الغلط على انهي ستراند. ماشي. طيب بالنسبه بقى انا كده دي الطريقه بتاعه البكتيريا في فكره انها ازاي تتعرف ما بين الخطين مين الخط البيرنت تمام اللي هو يعتبر كوريكت. في الانسان بقى بصراحه لحد دلوقتي ما نعرفش. يبقى الاكزاكت ميكانيزم by which daughter strand is identified في اليوكاريوتيك is not yet unknown. فعلا ما نعرفش لحد دلوقتي، ولكن likely involve recognition of next. يعني ان انا ممكن الاحظ على الشريط ده next يعني قطعات، يجي كده في حته قطعه، يعني الشريط مش كله حته واحده كده ميه واحده، لا في قطعه. تمام. في النيولي ايه synthesized strand. وفي الاول وفي الاخر زي ما هو قالك كده احنا لحد دلوقتي بصراحه ما نعرفش. طيب رقم 2 بعد ما اتعرفت على الغلط حددت هو على انهي ستراند الغلط اللي هتصلحه. يلا ابدا لو سمحت اعمل ريبير. الريبير هيحصل ايه؟ لما الستراند بيحتوي على ماس ميتشد از اندفايد، خلاص انت اتعرفت، هيجي تعمل ايه يا فندم؟ اقطع عند الايه؟ عند الحاجه الغلط.
هيجي نيوكلييز يقطع. طب النيوكلييز ده هيقطع على الطرف ولا جوه الشريط؟ بصراحه جوه الشريط، فاذا هيكون اسمه اندونيوكلييز. طيب لما هيجي يقطع هيعمل لك نيك. يعني ايه نيك؟ حته في شريط الدي ان ايه مقطوعه. طيب نيك ذا ستراند. طيب الميس ماتش نيوكليوتايد از او ار. ليه هو قال از او ار؟ لان احنا قلنا الميس ماتش دي ممكن تكون واحده او اكتر. تمام، هنبدا ان انت تعملها ريموفال، هنشيلها عن طريق اكس نيوكليز. خلاص. ليه بقى؟ انت دلوقتي لما قطعت بقت هي طرفيه، فلما انت تكون هي طرفيه وتيجي تقرقضها تشيلها واحده واحده، انت كده بتشتغل اكس نيوكليز. فاذا انت عندك اتنين، واحد مقصات، واحد اندونيوكليز، وبعدين يجي يكمل وراه الاكس نيوكليز. انت دلوقتي خلاص شلت النيوكليوتايد الايه الغلط. هتعمل ايه بقى؟ بيقول additional nucleotide عند الخمسة at the 5 and 3 end of المسماتشد are also removed. يعني احيانا حضرتك كمان بتشيل شوية نيوكليوتايد جنبها. طيب الجاب left by removal of nucleotide is filled. طب انا دلوقتي بعد ما شلت شوية النيوكليوتايد اللي هي النيوكليوتايد الغلط وشوية نيوكليوتايد جنبها، وارد ان انا اشيلهم، انت معاك جاب، معاك مساحة كده فاضية من شريط الدي ان ايه، محتاج تملاها. طيب هتملاها ازاي؟ انا عايزة المعلومات اللي املى عليها. طيب بص حضرتك، انت غلطتك من التعريف موجودة على ستراند واحد، يعني ما ده معناه ان الستراند التاني سليم، هات المعلومات منه. فباستخدام السيستر ستراند، تمام، as a template كقالب، تمام، هيجي انزيمز اللي اسمه دي ان اي بوليميريز. تمام، التيبيكالي الدي ان اي بوليميريز رقم 3. تمام. هنا بقى بيبدأ الكونفليكت ما بين الحاجات الجديدة والحاجات القديمة. يعني هو هنا بيقولك ان دي ان اي بوليميريز رقم 3 هو اللي هيجي يعمل الريبير. ماشي. طيب انا اقصد امتى هنا بتحصل اللخبطة؟ لان بيقولك ان دي ان اي بوليميريز، يعني بصوا هنا لخبطة في ان في ابحاث بتقول كذا وفي ابحاث بتقول كذا. فيقولك مثلا دي ان اي بوليميريز رقم 3 ده بتاع الريبليكيشن. ماشي. طيب الدي ان اي بوليميريز رقم 1 ده بتاع الريبير. تمام. ولكن هنا هو قالك لو سمحت اللي بيشتغل معايا في فيلينج ذا جاب هو دي ان اي بوليميريز رقم 3. اوكي. طيب حضرتك خلاص مليته. التلاتة هيدروكسيل وفي نيولي سينثيسايز دي ان اي از جويند للخمسة فوسفات وفي الريمينينج ستراكشر. يعني انت دلوقتي خلاص مليت الجاب، ولكن لسه عندك نيك، عايزين تسيل، عايز تقفلها، فهتجيب انزيمز اسمه دي ان اي ليكيز يربط ما بينهم، ما بين التلاتة والخمسة فوسفو داي استر. طيب بالطريقة دي تعتبر انت خلاص عالجت المشكلة. طيب نراجعها على الدايجرام. والله يا فندم انا معايا 2 ستراند. جميل. ستراند بيرنت هو الازرق، ستراند اخضر هو ده الدوتر. تمام. الانزيمز بتاعتي عملت سكان، اكتشفت مش ميس ماتش، يعني جي ماسكه مع تي، ده مش طبيعي. الميس ماتش ممكن يكون نيوكليوتايد واحده او اكتر من نيوكليوتايد فيو. الغلطه بتكون على ستراند واحد. طيب السؤال التاني اللي بتسأله، مين اللي اكتشف الغلطة؟ مجموعة الانزيمز المسؤولة عن الاسكان جوه الانزيم سيستم ريبير سيستم ده. طيب بعد ما اكتشفت الغلطة هتبدأ تعمل ايه يا فندم؟ لازم تتعرف تديسكريمينيت ما بين الدوتر ستراند والبيرنت ستراند. هتعرفها ازاي؟ عن طريق درجة الميثايليشن. النيو ستراند ما المفروض ان معلوش ميثايل جروب، لان عملية الميثايليشنز دي بتحصل فولوينج، يعني تبقى متأخرة شوية عن عن الريبليكيشنز. هو البيرنت ستراند هو ده كده اللي هيكون ميثايليتد. حلو. تمام. بتبقى ميثايليتد على على اي حاجة؟ لا، على سيكونس محدد اسمه GATC. ليه؟ لانك هتسمع كلمة الميثايليشن دي في اكتر من حاجة. يعني كمان شوية كده لما نيجي نشتغل ان شاء الله في الريجوليشنز هقولك الميثايليشنز دي بتبقى اشارة على سايلنسنج جين. تمام. طب هو حضرتك تقصدي سايلنسنج جين ولا ميثايليشنز عشان تقولي عمر الستراند؟ اقول لك استنى، ميثايليشنز ده على سيكونس وده على سيكونس تاني خالص. سبحانه من خلق ورتب كونه، مش حدوته انا اقول ميثايليشنز تبقى كلهم شبه بعض، لا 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 لا. تمام. ميثايليشن عند سيكونس محدد اسمه GATC. السيكونس ده موجود مرة كل حوالي 1000 نيوكليوتايد. طيب اتعرفت. طيب عندك افتراض وهو الاتي، ان الاصل هو اللي صح، يعني البيرنت هو اللي صح. يبقى انت هتصحح فين؟ هتشتغل على على الستراند ده.
قررت. عند البكتيريا السيستم بتاع الميس ماتشد ريبير بتقوم بالاعمال بتاعته مجموعه بروتينات اسمها ام يو تي، بتعمل ايه؟ ريكوجنايز الميس ماتش، اتعرفت، ايدنتيفاي اتعرفت عليه. مجرد ما اتعرفت يا فندم على البيرنت ستراند هتبدا تقطع عند الحته اللي غلط، تعمل لك نيك، هتكليف الستراند، تمام، عن طريق اندونيوكليز، وبعدين تشيلها خالص بمين؟ باكسنيوكليز. يعني هتقطع هنا الاول تبقى اندونيوكليز، تقطع بعد كده تقطعه هنا يبقى ده اكسنيوكليز، جابت الانزيمز، تو انزيمز، خلاص رميتها. بيقول لك خلي بالك انت ممكن تشيل النيوكليوتايد اللي فيها خطأ، اللي هي ممكن تكون واحدة او فيو، جميل، وتشيل معاها شوية كمان من ال3 اند او ال5 اند. خلاص شلت ورميتهم في الزبالة، انت عندك دلوقتي جاب، محتاج انك تملى هذه الجاب، ماشي. هيجي مين؟ تيبيكالي الدي ان اي بوليميريز هيجي هيملاها لك اعتمادا على انهي معلومات؟ على البيرنت ستراند. خلاص بدأ يملاها لك. بعد ما ملاها لك خلي بالك انت بعد ما عملته فيه نك هنا مقطوع، تمام، ولا حاجة، هيجي الانزيم اللي اسمه لايجيز يربط هالك، وكده انت الحمد لله تعاملت مع هذه المشكلة. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.